اكو فيديو. وياكم بس لا طائفية عراقية من عرفت دينه منين؟ لا. عرفت طائفته من يا طائفة؟ خليل، احنا شغلنا بس اللي سويناه انه الشعب العراقي لا تهمه دين، لا تهمه طائفه، لا تهمه قوميه. لما شاب عراقي تخربط ركض عليه بس يساعده انه هو لكونه عراقي، لكونه انسان، لا همته دين ولا همته طائفه. وهذا الحكي كله كذب انه سني او شيعي او مسيحي، لان مستحيل واحد منكم يعرفني او يعرف انا من يا قومي او من ياتي. وانا اشكر اهتمامكم واشكر تعاونكم وياي. شكرا. وين ما ضربتك عجب لان حتى قاعدة.